أين الله؟ السماء. ما الدليل على ذلك؟ الرحمن على العرش استوى. أين رسول الله؟ في القبر. ما الدليل على أنه مات؟ إنك ميت وإنهم ميتون. من ربك؟ الله. من نبيك؟ محمد. ما هو دينك؟ الإسلام. ما هي عقيدتك؟ سني سلفي. ما أول واجب على العباد أن يتعلموه؟ التوحيد. من أفضل الناس بعد النبي صلى الله عليه وسلم؟ أبو بكر. ثم من؟ ثم عمر، ثم عثمان، ثم علي رضي الله عنه. أحسنت. ما حكم الكذب؟ حرام. ما حكم الحزبية؟ بدعة وحرام. ما حال الصوفية؟ كفار مشركين. ما حكم الرافضة؟ كفار. ما حال أسامة بن لادن؟ مبتدع خارجي. ما حال الألباني؟ إمام العصر. ما حال الشيخ ابن باز؟ إمام مجدد. وما حال الشيخ مقبل؟ إمام حافظ مجدد. ما معنى لا إله إلا الله؟ أن لا معبود بحق إلا الله. ما قبلته؟ الكعبة. ما هو القرآن؟ كلام الله غير مخلوق. ما حكم نداء الموتى والأولياء؟ شرك.